هذا الحكي. رحم الله والديك. ايه. حتما الله دلائل للنبي عين وزير. ايه. شايف بحيدر خصاله وقال بس حيدر امير. ايه. مرة قائد، مرة ساجد، مرة بات على السرير، ايه. مرة فارس درع لابس، مرة يخفى بالهجير، ومرة جبار بصرخته يخوف بصوته الزئير، ايه. ومرة فقاره يتثلم لو ذكر ضلع الكسير، الله. ومرة حاكم بس ما نايم، نايم بحضن الفقير. ايبا. انا احكي بالعقيدة، احكي ويا اهل الضمير. زين. ما عدا طه نبينا جيب للحيدر نظير. ماكو. ما عدا طه نبينا جيب للحيدر نظير. نظير. جيب لي مثل الصميدع طبع ضد بضد يجمعه، وجيب لي فارس مثيله عين خزره وعين دمعه. الله الله الله. دي جيب لي مثل الصميدع طبع ضد بضد يجمعه، وجيب لي فارس مثيله عين خزره وعين دمعه، ويسكت وما يحمي بابه وخيبر بجفه يقلعه. الله الله. ويسكت الظل عزتشيه ويونس من الحوت طلعه. جميل. يهبط جبال بوقفته وبالصلاه يذوب شمعة. الله. وسيد الحجايه لكن ماكو غير البير يسمعه، وخشن جفه من المساحي. ايش قد حلو هالتضاد. الله الله ابو محمد. جميل. جيب لي مثل الصميدع طبع ضد بضد يجمعه، أيوة. وجيب لي فارس مثيله عين خزره وعين دمعه، ويسكت وما يحمي بابه وخيبر بجفه يقلعه. أيوة. ويسكت الضلع الزكية ويونس من الحوت يطلعه، يهبط جبال بوقفته وبالصلاه يذوب شمعة، وسيد الحجايه لكن ماكو غير البير يسمعه، وخشن جفه من المساحي. ايه. وانعم من الياس طبعا. الله. تشاهده بين الصحابة بديره الفقرة تضيعه. ايوه. ويجي لرمضان اليتامى يلبس العيد وينزعه. الله. ومن تريد بكل خصاله تلملمه وصافه وتجمعه يصفى كلمة بكبر دنيا، هواي هم زايد بوسعه، روح بالاسراء دور من تشاهد اثر تبعه، تلقى حيدر ويا طه بالعرش ما حد يمنعه، طلع هو محمد والله والاملاك ربعه. الله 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 الله. جميل. انا مو كافر بمدحي. اي جميل. انا مو كافر بمدحي، عندي بس هذا المصير، يلومني البايع ضميره وكذب اخبار الغدير. اي. علي واحد ماكو غيره، فرد ما عنده اخير، هو صار بقبلة الله من الولادة مو صغير. الله. من يطب سوح المناية يصير للهادي ظهير. الله الله. ولو قعد بين اليتامى يقعد بكتر الحصير. الله. ولو مشى بين الصحابة يصير أعلى والكبير. ولو قعد ويا ابو الزهرة، لو مشى ويا ابو الزهرة إيه؟ ينحني يبين قصير. الله الله. قول كافر. الله الله. قول كافر غيرة الله وغضب الله بالسعير. ايه. ولو تردن بشته الاسود. ايه. هو هم كعبه يصير. حلو يا ابو محمد.